السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غندوي على لي بولينوم ديفينيسيون كيلكو رمارك على هاد الشابيتر ان شاء الله. مهم كما كتعرفوا ان البولينوم ان شاك بولينوم سيكري سو كنرمزو لها بي دو اكس. اوكي الفاريابل هو اكس سيكري سو لا فورم a0 بلس a1 2x fois x plus a2x carré plus jusqu'à an x à la puissance n. Ok, avec a0 et a1 ou a2 ce sont des coefficients ou x qui est indéterminé. Ok, donc هذه يمكننا نكتبوها على شكل d'une façon générale ak fois x à la puissance k tel que k varie de 0 vers n, avec on a dit que ak des coefficients et x c'est indéterminé. Ok, هذه هي لا ديفينيسيون ديالها. نعطيو بالنسبه للاكزامبل ان بولينوم كري سو لا فورم دونك par exemple 2x plus x plus 1. هذه واحد البولينوم بالنسبه مثلا واحد البولينوم x مثلا x est égal à f p de x est égal à 1. اوكي غنباس للدوغري. شنو هو الدوغري مثلا هو الكروند بويسونس ديال هذيك البولينوم. مثلا هذا البولينوم اللي عندنا هنايا، هذا البولينوم هذه الدوغري ديالها الدوغري كنرمزو له دي وهذه دو بي دو اكس est égal مثلا في هذا لوكا دو. اوكي والدوغري ديال البولينوم هذه كتسمى اسم بولينوم ديال بولينوم يونيتير. اوكي هذه يونيتير ولا كونستون ولا بولينوم اللي هي كونستون. اوكي دونك هذه لا دوغري نتاعها شنو هو؟ لا دوغري نتاعها البولينوم دو اكس est égal à 0 bien sûr. دونك الا كان عندنا واحد البولينوم كان عندنا واحد لوكا ان بي دو اكس est égal à مثلا 0، هذه كنسميوها بولينوم نول. اوكي دونك لا دوغري نتاع بولينوم نول ديرو توجور عقل عليها. لا دوغري نتاع بولينوم نول اللي هو مول انفيني. دونك هذه باينه. اوكي بالنسبه لواحد القضيه واحده اخرى عاوتاني لونسومبل ديال هاد توت لي بولينوم، لونسومبل ديال توت لي بولينوم كنرمزو له ك دو اكس. دونك لونسومبل مثلا لونسومبل دي نومبر ريال هو ر لونسومبل دي نومبر كومبلكس سي لونسومبل دي بولينوم. اوكي نقول appartient à quoi؟ appartient à k de x. اوكي هذا هو لونسومبل دي بولينوم. بالنسبه هاد كما عرفناش ممكن تكون r de x. اوكي ممكن تكون c de x دون فاصون جينيرال. كندوي دابا ندوز لواحد ليطاب لي مهمه. شنو هي لا ديفيزيون اوكليديان. دونك لا ديفيزيون اوكليديان انت لا القسمه الاقليديه باللغه العربيه. دونك ديجا عرفنا هاد القسمه الاقليديه. كنشد مثلا ا دونك عندنا ا كنديفيزيوها بار بي دونك يكون عندنا واحد لو كوسيون واحد لو ريست. اوكي وهذه يمكننا كنكتبوا على الشكل دوك a est égal b fois q plus r avec bien sûr que la degré de r c'est inférieur ou égal degré de b. هذه هي جينيرالمون. دونك avec هذه b bien sûr غتكون différent de 0. هادشي اللي كاين. مثلا ناخذ واحد ليكزامبل باش نفهمو مزيان. مثلا ناخذ اكزامبل مثلا ناخذ واحد البولينوم مثلا x بوس 3 plus 2x au carré plus x plus 1 de la division كيدير على x au carré plus 1. دونك هنايا شحال غنضربو في x دونك x à la puissance 3 plus x نديرو سبتراكسيون. اوكي كنخلي يمكننا نضربو في هذه ونحطوها نفس ما نغيروش هنايا لو سين ياك وغنديرو هنايا سبتراكسيون. ولا ضربنا هنايا وكتبنا هنايا العكس ديال هذيك لاسين اللي غنلقاو كنديرو البلوس هنايا. دونك حنا كنخليوها هكذا وغنديرو الموان. دونك كتعطينا هاد تمشي للزيرو تبقى لك هاد بقى لك جوج اكس او كاري هاد اكس مع اكس بلس 1 تبقى لك 1. دونك هنا غندير بلس 2 دونك هي 2 اكس او كاري بلس 2 ندير سبتراكسيون تعطينا هنايا موان 1 الوغ كو اكس على بلس 3 بلس 2 اكس او كاري بلس اكس بلس 1 est égal à combien? est égal à x au carré plus 1 اوكي fois x plus 2 بلس لو ريست ديالنا هو موان 1. اوكي كنرماركو بان هاد الدوغري ديال هاد الموان 1 سي انفيريور الدوغري ديال هاد الدوغري ديال هادي est égal à
est égal à 0. 2 يدير هادي est égal à combien 2. دونك هنايا هذه الرمارك اللي غادي نلاحظوها هنا. بالنسبه للبي جي سي دي غادي نديرو واحد ليزامبل باش قلنا هو ديغني غاست نورمال. اوكي دونك غناخدو واحد جوج ديال لي بولين مثلا نديتيرمينيو اوكي بي جي سي دي اللي هاد البولين ديال اكس على بوسونس 4 موان 1 و البولينوم ديال الاخرى هي اكس على بوسونس 3 موان 1. دونك غنحاولو ندير ديفيزيون اكليدي كما قلنا اكس على بوسونس 4 موان 1 بار كوا بار اكس على بوسونس 3 موان 1. دونك اللي هي انا نضربو في اكس عطينا اكس على بوسونس 4 موان اكس هي اكس موان 1. اوكي دابا ميمكنناش نزيدو نديرو ديفيزيون اكليديه. دونك شنو غنمشيو هادي شنو غتعطينا هي اكس على بوسونس 4 موان 1 ايتيغال اكس على بوسونس 3 موان 1 فور اكس بلس اكس موان 1. دابا غادي نديرو الديفيزيون ديال هادي بار هادي اوكي اللي هي اكس على بوسونس 3 موان 1 بار كوا بار اكس موان عطينا هنا اكس او كاري اكس على بوسونس 3 موان اكس او كاري هنا غتعطينا هي اكس او كاري موان 1. اوكي هنا غنديرو بلس اكس دونك هنا اكس او كاري موان اكس تعطينا اكس موان 1 هنا تعطينا بلس 1 صافي دير اكس موان 1 اوكي تعطينا 0 الوغ كو تعطينا هادي اكس على بوسونس 3 موان 1 ايتيغال اكس موان 1 فوا اكس على بوسونس او كاري بلس اكس بلس قلنا هو ديغني غيست نوني شنو هو هذا. دونك البي جي سي دونك دو بي جي سي دي ديال اكس على بوسونس 4 موان 1 اكس على بوسونس 3 موان 1 شنو هو اكس موان 1 المفردة. دونك كتكون عندنا واحد البولينوم كما كنعرف مثلا خدينا واحد البولينوم بي دي اكس. ناخذ واحد ليكزامبل باش نفهمو مزيان. ناخذ البولينوم مثلا بي دي اكس هي جوج اكس او كاري بلس اكس بلس موان 1 باغ اكزومبل. دونك امتى غنقولو انها كيفاش عندي ديتيرمينيو لي غاسين. دونك لي غاسين كيفاش كنديرمينيو كنمشيو سامبل كنعوضو فيها بي دو ا 0 باغ اكزومبل خصنا نلقاوها 0. ملي غنلقاوها 0 بان غنقولو بان هاد ا 0 هذا راه غاسين كي داير هذا غاسين سامبل. اوكي الا مشينا وحسبنا بي بريم دو اكس اوكي وغنلقاو واحد لو تيرم ودرنا عوضنا بهاد الغاسين ميم هاد الغاسين ا 0 اوكي بريم دو ا 0 ولقيناها 0 غادي نقولوا في هاد الحاله بان ا 0 كي داير واحد غاسين دوبل ولا غاسين ملتي. اوكي مشينا عاوتاني حسبنا بي سكوند دو اكس لقينا واحد التيرم وجينا وعوضنا بي سكوند دو عوضناها ب ا 0 اوكي ميم غاسين ا 0 لقيناها 0 فدوك كي غادي نقولوا بان ا 0 هو غاسين تريبل اكسيتيرا. هنا غادي اوكي مثلا في هاد اللوكا ديالنا في هاد البولينوم ديالنا الا مشينا عوضنا بي دو موان 1 بي دو موان 1 شنو غنلقاو نلقاو 2 موان 1 اللي هي 0. دونك في هاد اللوكا شنو غنقولوا بان موان 1 ايتا غاسين سامبل. اوكي غنحسبو بي بريم دو اكس égal à combien égal à 4x plus 1. نحسبو عاوتاني بي بريم دو موان 1 شحال لقاو هي موان 4 بلس 1 صافي موان 3 كي ديفيرون دو 0. دونك في هاد لوكا ما غنقولوش شحال غنقول بان هاد مثلا نقول هاد موان 1 اي با غاسين دوبل اوكي تو سامبل دوبل اوكي ملي كنعرفوا مثلا ولكن نوضح واحد القضيه ملي كنعرفوا هذه كنعرفوا لو غاسين ديالها دونك يمكننا نديرو ديفيزيون ايكوليدير. اوكي باش غادي نديروها البرودوي ديال بزاف ديال لي غاسين. اوكي مشينا هنا عرفنا بان الغاسين هاد ديالها هو شنو قلنا هو موان 1. دونك غادي نمشيو مثلا غنديرو غادي نعطي بان جوج اكس او كاري بلس اكس موان 1 على اكس موان 1 تعطيك بلس 1. اوكي دابا هنا غادي نمشيو غنديرو ونضربو هنايا نصايبو الديفيزيون هذه كما درنا جوج اكس دونك هي جوج اكس او كاري بلس 2 اكس تعطيك شحال هنايا غتبقى لك هي موان اكس موان 1 هنايا في موان 1 دونك موان اكس موان 1 صافي كومبيان 0. لاحظنا ديما لوغا صافي نلقاوها 0 في هاد اللوكا كنجوستيفيو هذيك اللي لعب لو كنا كنقولوا بان خصنا نلقاو بي 2 هي 0 اوكي دونك لوغا عندنا 0 دونك عاد لي ديفيز اكس بلس 1 ديفيز
2x au carré plus x moins 1. Ok. Donc شنو هي جوج x au carré plus x moins 1 est égal à combien? Est égal à x plus 1 fois جوج x moins 1 plus 0 كيما لو ريست. دونك هذه هي لا برودوي ديال هاد البولينوم ان دو بولينوم. اوكي هذه من واحد الناحيه. نمشي لواحد الناحيه واحده اخرى. حنايا كندويو في ار دو اكس. انا كندويو في ار دو اكس. نمشي نبغي ندوي في سي دو اكس. نمشيو شويه الكومبلكس. اوكي في لو تيرم كومبلكس في سي دو اكس. في سي دو اكس النومبر غادي نزيدوه جديد. ديجا كنا كنعرفو لو اي في ياك ديجا. دابا غنزيدو واحد التيرم اللي سميتو جي. لي غولاسيون عندنا بهاد هاد جي هي عندنا جي او كاري بلس جي بلس 1 ايتيغال 0. اوكي دونك هاد جي او كاري هي كنرجعو لها جي بار بلس جي بلس 1 هادي توجور ايتيغال كومبيان؟ ايتيغال 0. اوكي هاد لو جي qui est égal à l'exponentielle ديال 2i pi sur 3. Ça veut dire que هو الكوسينيس ديال 2pi sur 3 plus i. اوكي سينيس ديال 2pi sur 3 يعني هذه شحال هي موان زان دومي بلس راسين 3 sur 2 فوا i. دونك هذه هي لو جي نتاعنا. اوكي دو ميم فاصون جي بار شنو هي ليكسبونسيال ديال 4i pi sur 3. اوكي اللي هي الكوس ديال 4p sur 3 بلس لي اي سينيس ديال 4p sur 3 اللي هي بالدور ديالها. هذه شحال هي موان زان دومي وهذه هي موان راسين 3 sur 2 فوا اي. دونك هنا عندنا ديفيرونس وهذا الموان. هذه هي جي بار. اوكي الا مشينا شنو جي 3 مشينا جي على بوسون 3. جي على بوسون 3 ليكسبونسيال ديال 2i pi sur 3 à la puissance combien? À la puissance 3. اوكي اللي هي ليكسبونسيال ديال 2i p اللي هي الكوسينيس ديال 2p بلس الاي سينيس ديال 2p. شنو غتعطيك هذه؟ تعطيك هذه 1 بلس هذه هي 0. دونك تعطيك هي 1. دونك جي على بوسون 3 توجور ايتيغال 1. هذه توجور ونفس الشيء بالنسبه لجي على بوسون 4 هي جي على بوسون 3 فوا جي. هذه شحال هي 1 وقال لك هي جي. وغنجيو راجعين جي على بوسون 5 هي جي او كاري فوا جي على بوسون 3 وهذه جي على بوسون 3 هي 1 وقال لك هي جي بار. والجي بار كنعرفوا التيرم ديالها كيفاش كتكتب. اوكي